قال لذيب اللي يصوغها على ساس فيها تواريخ مثل غالي الماس، والصدق له منهج ومسلك ونبراس، واللي يريد الصدق ما خاب مسعاه. في ذكر تاريخ إلا الأجواد ماضي يشبه نواوير النفل بالفياضي، تحت المزون اللي به البرق ناضي، وترى حبال الكذب دايم قصيراه. وهذه تواريخ جرت في بني ايام، خصم بني مرة على مر الاعوام، من قبل تمحاها الليالي والايام، تلحق تواريخ اكثر فقدناه. ولا راح يجيب الا الامور الحقائق اللي عليها شعر ولا وثايق، حققتها رغم التعب والعوايق، ولولا تسوى قيمة ما جمعناه. ولا فيه بالتاريخ كذب وتزييف، ولا هي هروج ننتقيها على الكيف، واليوم لا تغريك كثرة تصانيف، ويا ويل من يقلب تواريخ موتاه. يا مبن يصبا نسل رافع المالك، نقوى الجشم من نسل حاشد كذلك، صفوة جشم حبران زين المسالك، من نوف بن همدان ساساه مجناه. وما دام ابوهم بالنسب صار همدان، هم الربيعه نسل زيد بن كهلان، وهو نسل يعرب من صواريم قحطان، نصف العرب من صلب قحطان ملفاه. ومرة هي الشدة بساعة نشبهم، ما هو هنيا اللي بشره طلبهم، ولحد على كثر المراجل غلبهم، وبيوتهم وحد بخيلة وطاه. ولا هم من اللي يبتدون الحرايب، ولا هم بحاجة للنياق النجايب، وذوادهم فيها الفحل والحلايب، واللي يريد الحرب يكتب صياه. ولصل منزلهم ديار الجنوبي، ديرة سلايل يام درع الحروبي، وعند القحط ترحل جميع الشعوبي، صوب الخضار ونبع ماها ومرعاه. وعام 1490 هجري ساروا قريب الخرج كالسيل يجري، وجتهم جموع كناها دق نجري، جيش الإمام اللي حكم نجد ورساه. وثارت لهايب حربهم في مخيريق، وفازوا بها المرة على فك الريج، مثل الحرارة اللي بروس الشواهيج، تاريخ بن هاين وبن بشر تقراه. ورغم انتصار الحرب وسط الميادين، عافوا سالة ثم ساروا اليبرين، وتصرح من جملة حلاله بعارين، توزعوا حروة يمينه ويسراه. وعاشوا جنوبي شرق شبه الجزيرة، وسط الطعوس اللي رماله غزيرة، لا يسكن غير السباع المغيرة، تفهم طرايقها وتكشف خفاياه. والسود هنا قوة نجايب حلاله، اللي قليل بالبوادي مثاله، ولولا السيوف المرهفة مع رجاله، البنت دون رجال يكشف مغطاه. الناس سموهم بعاد المغازي، أيضا لهم ذكر بصيد الجوازي، من كثر ما يطور روس النوازي. وذيب الأسحم جاب عيشه بيمناه، ومن فروعه مع علي مع شبيبي، اللي بوهم دين وشجاعة وطيبي، ومن جاي بوقفاتهم ما يخيبي، وهذه يركون المرجله والمرواه. وعلي سليل الطيب جاب الغياثين، وجرابعه بالحرب مثل الشياهين، فخذين لكن بالنداء عن 80، والكثر ما يحميك حوض المنياه. وشبيب جاب من الواليد زبدان، وانجب معه من نقوة القوم غفران، وسعيد هو ثالث صواريم الاخوان، ثلاثة تنساس الشبيبي ومنشاه. وسعيد جاب 2 بشر وجابر، الطيب الظواهر مثل طيب المخابر، وهات الصحايف والقلم والمحابر، واكتب ترى ما تنفعك يا حلولا. وانجب بشر لأهل المعزة 3، جاب البحيح اللي كرمهم وراثه، ثم البريد اللي بلد واد عاثه، وثالثهم الفاضل رجال الجمالات. وفاضل عياله بالعلوم الوكيدة، انجب لنا العذبة ونسل الفايدة، يا وي والله يا عرب من بديدة، ناس يعز الجمع ذكراه وطرياه. وبحيح جاب اللي مزونه مراهيش، انجب لنا النابت وزايد مع جحيش، وعامر زبون اللي رسابه ملاييش، ارداهم اللي حفرة الموت يطاه. وزايد ظناه 2 طابوا على اساس، صوارم الحسنة مع الذيب غرفاس، اللي خذوا بالمرجله كل نوماس، وبالحرب ويل اللي وقع تحت شلفاه. وعامر ظناه 2 عز الرفاقه، وهم آل سمرة سنة الايام ضاقه، ثم آل سنيد اهل الصخا واللباقه، اللي لهم في قمة المجد راياه. هذه كبار فخوذهم يا غناتي، فيها الخبر اللي يريد الثباتي، في نظم رجل بالجزيلات ياتي، درب الغلط ما حد سلم من بلاياه. وعزومهم مثل الجبال الرواسي، وبقلوبهم فيها بلوط وكراسي، وعند المكارم طيبهم ما يقاسي، ما يذبحون الا البكار السمينه. اللي عطوا صاروا جزال العطايا، واكثر بني مرة ضاف النوايا، وطيب بن سنده شاع بين القرايا، ذابح ذلول اهل البطون النجيعه. وما شجاعة انا الاحداث تخفاك، انشد الويمر وش لقى جند الاتراك، معارك ثارت مثل شهب الافلاك، ما همهم جند البواشا وطرياه. كونك هديه بالبنادق والارماح، او كون الاربع تحت قصاف الارواح، او كون زرنوقه عقب فجر الصباح، من يبحث التاريخ يجني نداياه. وما اريد ذكر الحرب ولا الوقايع، عنها نسولف في جميع الطبايع. في جميل الطبايع، دام الصخا فيهم مع الناس شايع، والطيب هو راس المكارم ومن شاه. في مجمع المرة شيوخ جلايل، وهم بالعدد والطيب ما هم قلايل، واللي ظهر له بالوثايق دلايل، اللي بحبره الوثايق قريناه. مثل المرضف زار شيخ بحايل، من قبل قرن ونصف هرج صمايل، وعنده لقى زين الثنا والنزايل، وقال ان فيصل ما نسوي سواياه. ويوم الصريف اسمه النقادان مشهور، شيخ من العذبة ضحى الكون مذكور، في كتب راوين التواريخ مسطور، من كاتب جاب التواريخ واملاه. اللي كسر فرسان شيخ الرشيدي، من ضرب خصيته اسطاب العنيدي، هذا كلام فيه علم وقصيدي، والطيب يظهر بالوقوت العسيرة. ومثل الشريملي جرى له تواريخ، يوم الصريف ويوم قصف الصلابيخ، شيخ الفيدة ورجال المطانيخ، والصدق في كل الطواريج من جاه. ومواقف الصعاد كله شهاير، ولا المحنة بالوقوت العساير، ولا ابو ليلة في لهيب السعاير، ولا المنخس للذي صاح ينخاه. والشيخ بن حزقين يا اهل العلامي، ولا بن هندي بلوجيه السرامي، او وقفة النهاب راعى المقامي، ومن طاب طيبه من توافيز مولاه. والشيخ من ينفع ضعيف القبيله، لا يترك النفس العزيزه ذليله، ويصبح مع اللي ضاع مثل الدليله، ما يهل من همه مبيعه ومشراه. والشيخ سالمنا ضعيف العزومي، وقلبه مع العاصوف يرقل ويومي، ما ينفع حبر الورق والختومي، والختم ما يجبر عظام كثيرة. وش فايده لا صار جده شهيري، ومضالهم فعل عظيم خطيري، وهو ما نفع ربعه بقوطي عصيري، واكبر همومه جمع ماله دنياه. وقبيلة المرة لها نقوة أشعار، فيها الرعى العرف حكمة وتعبار، مثل الفياض اللي تحت غر الأمطار، قول بلي فعل بير النشف ماء. وإن كانت أشعار التواريخ ضاعة، يكفيك بالحاضر مواقف سباعة، والطيب ما جل الوادم رضاعة، لولاه بعروق الجاويد من شاه. وابن العطر سالم فيه من وراوي، وفيها الثقة والحفظ ما هي هقاوي، وباقي بني مرة زبون الجلاوي، أدناهم اللي يكرمك حين تلقاه. الشعر يحفظ القبيلة علومه، لجل العرب تفهم عوايد سلومه، ويشهر رجال الطيب بعيون قومه، ولا تسمع اللي قال صار ونسيناه. واكبر دليل قيمته شيخ الاسلام، كتب تاريخه يجي 10 أعوام، وشلون ضاع العمر عام بعد عام، لولاه فيه الراعي العقل عبراه. قوم بلا تاريخ ما حد عرفها، لو كان بيته ساكن في طرفها، هو عملة بالسوق كل صرفها، وبيت بلي اساس ما طال مبناه. والقوم تمشي في مماشي جدوده، ولو يتركه يرجع يلازم حدوده، علم وفزعة النشامة شهوده، ومن مات خلف واحد مثل ممشاه. واكثر قصايدهم على بحر منكوس، واصبح لهم بين القواصيد ناموس، واشعارهم وسط العرب ترفع الروس، فيها الشجاعة والعلوم النبيلة، تركيزهم دايم بوصف الشجاعة، والبعد عند البردة والدناعة، وعند احنا الجارات عز ومناعة، والبعد عنده سدر وبردية. ووصايف البندق بقاف بالريفة، فيها بيوت شائعات طريفة، وهي في تحقيق الرواة الشريفة، للنابت والناس حاست مزاياه. وصايف البندق من أشعار جابر ابن عزيز النابتي بالمقابر، وبيوت بن قرقاح ذيب المعابر، فيها السفايف والذلول المحناه. فيهم قصيد الغيهبان الذي شاع، ولا بن فاضل له بدنياه مرماع، وشعر المغرز بالمغازي والأطماع، وقصيد بن شعفون نسمع نداياه. أيضا وبن جلاب محفوظ قافة، وابن الوذين اللي عسفه عسافة، وجهويل عنده بالمثايل لطافة، وابن سهل لا سدد أصاب مرماه. مع سالم الحايف بوقت الحرايب، ولا بن طفله بشداد النوايب، ومثل شويرب حاضر غير غايب، وبخوت حرمه لا بيوت شهيرة. قاف بن جار الله لنا غير خافي، صعب نعدد من يصوغ القوافي، واللي ذكرته من أهل القاف كافي، نبذة توضح للعقول الفهيمة. ولولا شفت الطيب فيهم بعيني، والله فلا حط الضعيف سميني، لو قدموا لي فيه كنز ثميني، ولا يمدح أهل المهزلة غير شرواه. والناس صارت فوقنا تقل منشار، كل يقول جدودنا خير الأخيار، وما لقينا له شواهد بالأشعار، وشلون نثبت هرجنا لا هرجناه. ولكن ما يعرف على الناس ينقال، والهرج له مخرج ومربى ومدخال، مثل الملابس له مقاس وتفصال، كم واحد ينوي دواعين وعماه. وتركت بعض أحداث الأجواد قاصد، ولها وقوت ثابتة بالمراصد، عن هرج رجل للتواريخ عاصد، يشن بعراض لجويد غراه. واعرف ترى رع الصخا والنقاوة، ما يجحد أهل المرجلة والسخاوة، لو بينهم حرب قديم وعداوة، ما تدفع يجحد على الطيب والجاه. طيب ابن عمك يرفعك ما يوطيك، وميناه يبقى واحد من موانيك، ثوبه بدرب الطيب والهون كاسيك، ولا تتبع اللي بالعرب تاه مسراه. وإن غرت من رجل دروبه شريفة، افعل مثل فعله وتصبح رديفة، تسري رسابك مع دروب النظيفة، واللي جحطي بالجاويد يلقاه، ولا خير باللي هرجته يسمعونه، وخلوه بالغايب يسدد ديونه، ولا فيهم اللي بالنقا صار دونه، وهذا سبب فقر العرب في قراياه. هذه حروف للنشامة وجيزة، للي مكانتهم بقلبي عزيزة، والمرجلة فيهم طبيعة وميزة، ولولا المعزة يا عرب ما نظمناه. خذوا تحيات لديب بن غسلان اللي سعى للفايدة حسب الإمكان، وانصاب ولا صار، وانصاب ولا صار بالقول غلطان، قولوا عسى ربي عن النار يا قاه.